السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ ان شاء الله تكونوا لاباس، تكونوا بخير. على بالي بلي توحشتوني بلا ما تقولوا لي، ميهم اني في شحال ما درتش فيديوهات، الله غالب راني مع الرحلة، ما زلت ما نرحل. صافي انا غير متخابطين مع السخانه، مدابزين معاها، راكم تعرفوا. هنايا راح نشارك معكم نهاري تاع نهار اليوم. راني راح ندير عرضه لجواريني لحباباتي، راح ندير عرضه خفيفة برك ليه تاع حشيه. وهنايا يعني درت حبيبات تاع مسمن راني ندير فيهم كما راكم تشوفوا. هنايا دلكته وخليته يريح bien، وهنا راني نحل فيه. اللي يجيها صعيب في الحل يعني دير ورقة طهي من تحت كيما راني دايرة انا هنا ورقة طهي، وتجي حبه سوا سوا وتجي شابه وتجي رقيقه وما تجيناش غليظة ومعجنه. كما راكم تشوفوا هنايا هاوليك هذا راه رقيق، انا هنايا نغلفه نديرها زوج خطرات، وهنايا راني راح نغلفه. هذه هي انا عندي اخر عرضه راح نديرها لهم، واكيد راح نتوحشهم. يعني والفت البلاصة، هي صح الصحراء صعيبة بزاف وصعيبه بزاف في المعيشة، بصح يعني ديري الحباب وديري الجوارين صعيبة تفارقيهم والله، surtout توالفي البلاصة وكاع ومن بعد تروحي صعيبة بزاف والله. واش نديرو، هذه هي الدنيا، يعني مكتوب ربي ما عندنا واش نديرو، اللي كاتبه لنا ربي وخلاص. هنا نغلف فيه وراح نديره يطيب، ندير فيه فوقه شوية نتاع الزيت باه يجينا محمر شباب باش يحمر لنا غاية. وهنايا يطيب لنا كيما راكم تشوفوا. شوفوا شحال يجي شباب ويجي طايب غاية وما يجيش معجن. ايوا حباباتي كيما قلت لكم انا مع السخانه، السخانه راها بزاف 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 عندنا والله. انا مانيش نحط فيديوهات في الطعمية، يعني مخمله كلشي رفدته وما باقيناش بزاف. العيد الكبير صاي خلاص ما باقيش بزاف ويدخل. ان شاء الله تعيدوا بالصحة ولهنا، العقوبة العام الجاي ان شاء الله. هنايا هاوليك المسمن، شوفوا كيفاش جانا خفيف وشباب ويجي محمر مليح ما يجيناش اخضر. انا هاد الحبات حركتهم شوية، يعني في تاع راجلي يبغيهم محروقين، alors حركتهم لهادو زوج حبات. وهنا يعني راح ندير شوية تاع تحلية. هنايا ضفت زوج كيسان تاع حليب، ضفت هنايا زوج مغارف كبار تاع كاكاو، زوج مغارف كبار تاع flan choco، وزوج مغارف كبار تاع مايزينا، وزوج مغارف كبار تاع سكر. نخلطوهم مليح مليح على نار متوسطه، ومن بعد كي نضيفوا لهم مغرف كبيرة تاع زبدة، ونضيفوا لهم الشوكولا ونخلطوهم مليح ونديروها. انا يعني نخلط فيها، وانا كنت درت صنعت يعني كيك normal عادي، شمخته بال candy choco كما كنتم تشوفون. شوية الاضاءة راها ناقصه لا غالب. انا هناني عند جارتي، وهنا يعني نطلع فيه مسكوتشو عادي normal، ضفت فيه ربع حبات بيض مع كأس الا ربع تاع سكر، وكأس الا ربع تاع زيت، وكاس تاع حليب، نخلطوهم مليح مع زوج كيسان تاع فرينه ونديروهم يطيبوا. هذا مكان. وهنايا اني درت الحليب واني راح نخلط ونضيف هنايا زوج كيسان تاع فرينه. انني عن جارتي ربلت لها كاع الحالة، يعني كتر خيرها مسكينه خلتني ندير العرضة عندها. وهنايا هاي لك التحلية تاعي، كنت ضفت لها ضفت كريمة الشوكولا من الفوق خليتها تبرد، وزفت لها كذلك من فوق crème chantilly، وضفت من الفوق شوكولا عادي normal، ذوبتها وضفتها من الفوق وخليتها تبرد. هذا يعني تزيين اختياري. وهنايا هذا مسكوتشو يعني خليتها هكا simple، ضفت لها غير من الفوق برك sucre glace وخلاص، خليتها هكا يعني خفيف. وهذه هنايا ضفت لهم شوية تاع سفه، ميهم درت لهم حاجة خفيفة كما راكم تعرفوا السخانه راها بزاف، يعني الماكلة والله ما راها تجينا كامل الماكلة، نبغوا غير حاجة البارده. وهنايا هاوليك جاوني حباباتي، فوتناها غاية، حطيت لهم القهوة، افرحنا، درت لهم شوية كاطو شوية مقرود مسمن الله الله. يعني انا نسيت باه نصور لكم الحطه، حتى ما بغينا نرفدوا نلمو عاد كي تفكرت باه نصور لكم. المهم ما عليناش، المهم صورت. وهنايا انا حطيت لهم هنايا السفه مع شوية تاع بطيخ مع اللبن البارد الله الله والعسل bien sûr، يعني حاجة باردة، راكم تعرفوا الصيف واش يبغي. وهنا هذه هي التحلية، راها باردة بزاف بزاف. يعني راها تذوب في الفم، تقولي كي تاكلي في la crème. المهم جات بنينه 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 بزاف تحلية، انا عجبتني وراها باردة بزاف. وهنا ميهم فوتناها غاية، يعني كتر خيرهم. انا يا معليه غير نقول لكم هنا شوفوا الكوزينة راها كاع مربجه، راها مربجه. جارتي قالت لي سموكي تعاونيني، الله تعاوننا انا وجارتي، غسلنا معينات نقيناها bien وروحت لداري. انا لا غالب ما نجمش ندير العرضة في داري parce que كلشي راني لمته، كلشي رفدتها مع الرحلة صافي درتها عند جارتي. وهنايا جيت نعايه بزاف، درت غير frites omelette عادي كما كتشوفوها بالبيض، وضفت هنايا كانت عندي شوية تاع اللحم راني قطعتها ودرتها تنقله، ودرت معها شوية ديال la sauce، وهذه هي. وتهلوا في رواحتكم والى الملتقى، وما تنساوش تقعدوا متتبعيني، قعدوا دائمين، وما تنساوش abonnez في قناتي، وتهلاو في رواحتكم بزاف بزاف بزاف، وصحة عيدكم، وكل عام وانتم بخير، والعقوبة العام الجاي ان شاء الله، والى الملتقى.